أعزائي كل محبي ودارسي اللغة الفرنسية في كل مكان، أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد من فيديوهات فرنسية افيك سامويل. النهاردة هنتعلم مع بعض 10 تعبيرات باللغة الفرنسية، وهي تعبيرات تحتاج لشرح، يعني لو سمعتها أثناء الكلام ممكن ما تفهمهاش بسهولة إلا لو حد شرحها لك. فإحنا هنتعلم مع بعض العشر تعبيرات دول. التعبير الأول هو اي دو كو. اي دو كو. اي دو كو. اي دو كو يعني بالتالي. وبالتالي ناخد مثال: il s'est cassé la jambe et du coup il ne va pas partir en vacances. Il s'est cassé la jambe et du coup il ne va pas partir en vacances. يعني هو رجله اتكسرت وبالتالي هو لن يستطيع ان يرحل في اجازه. Il s'est cassé la jambe et du coup il ne va pas partir en vacances. التعبير الثاني هو on dirait. On dirait. التعبير on dirait بمعنى انه يشبه او انه مثل. ناخد مثال: مثلا صاحبك بيشاور على سحابة في السماء على سبيل المثال وبيقول انظر هذه السحابة، فانت بترد عليه وبتقول اه انها مثل او شبه مثلا مثلا الكلب. صديقك يقول اه ريغارد سو نياج، فانت بترد عليه وتقول له on dirait un chien. On dirait un chien يعني انها مثل الكلب، شكلها زي الكلب. كمان ممكن تستخدم التعبير ده مع الاشخاص، فمثلا تقول on dirait رافائيل لابا. On dirait رافائيل لابا يعني ده شبه رافائيل، الشخص اللي هناك ده شبه رافائيل. التعبير اللي بعد كده هو prendre mal quelque chose. Prendre mal quelque chose يعني يفهم خطأ. يفهم خطأ يعني لما تقول حاجة لحد وهو يفهمك غلط، يعني انك تفهم كلام شخص بشكل خاطئ. يعني وانت بتتكلم مع صاحبك او اثناء الكلام مع صديقك ممكن هو يقول لك جملة فانت تقول له تتنرفز عليه بقى، تقول له يعني ايه انت تقصد ايه، لا كده غلط انت كده بتهني. هو كده عمل ايه؟ هو فهمك عن طريق الخطأ. ناخد مثال، فمثلا ممكن ان تقول tu lui as dit que son costume n'était pas beau. يعني انا قلت له ان البدله بتاعته ما كانتش حلوه. et il l'a très mal pris. يعني هو فهم كلامي ده بشكل خاطئ جدا. التعبير اللي بعد كده هو se débrouiller. se débrouiller. التعبير se débrouiller له معنيين، المعنى الأول هو إنك ستجد حلاً لشيئاً ما، يعني هتعرف تدبر أمورك. ناخد مثال: fais comme tu veux mais débrouille-toi pour arriver à l'heure. fais comme tu veux mais débrouille-toi pour arriver à l'heure. fais comme tu veux mais débrouille-toi pour arriver à l'heure. يعني اعمل زي ما أنت عايز لكن دبر أمورك إنك توصل في الميعاد. débrouille-toi. والمعنى الثاني هو ينجح بنفسه، يعني يعمل الشيء بنفسه بدون مساعدة من أحد. ناخد مثال: je vais me débrouiller. je vais me débrouiller أو je vais réussir يعني أنا هنجح في كده، أنا هعمل كده. je vais me débrouiller. والتعبير اللي بعد كده هو ça ne te regarde pas. ça ne te regarde pas. ça ne te regarde pas يعني هذا ليس من شأنك، ده مش شغلك، يعني حاجة ما تخصكش. ça ne te regarde pas. ناخد مثال، مثلا لما أقول لك je veux savoir quelque chose يعني عايز أعرف حاجة معينة، فأنت ترد عليا تقول لي ça ne te regarde pas يعني مش شغلك، أوكي؟ والتعبير اللي بعد كده تعبير مهم وصعب جدا هو tu as ka. tu as ka وباللهجة السريعة نقول تكا تكا. tu as ka علشان تفهمه هو يساوي التعبير tu feras bien de. tu feras bien de من الأفضل لك أن. طيب ناخد مثال، فمثلا نقول tu as qu'à faire du sport. tu as qu'à faire du sport أو tu as qu'à l'appeler.
tu as qu'à l'appeler. يعني من الأفضل لك أن تدعوه. Tu as qu'à l'appeler pour dire pardon. يعني من الأفضل أن تدعوه لتقول لتعتذر له. وهكذا. التعبير اللي بعد كده هو c'est à qui. طبعا كل طلبة الثانوية العامة وكل أساتذتنا المدرسين عارفين التعبير ده كويس جدا. سياكي بتسأل عن الملكية لما بيكون في شيء معين مفقود أو ضايع وحد بيلاقيه فبيقول سياكي، يعني بتاع مين الشيء دوت. ولكن المرة دي كلمة سياكي أو التعبير سياكي بيستخدم للأشياء المعنوية. يعني مثلا أقول الدور على مين، يعني مثلا انا في الفصل او في المدرسه والطالب بيقرا، الطالب الاول بيقرا واللي بعده واللي بعده، وبعدين انا بقول ساكي. ساكي يعني الدور على مين. او حتى واحنا بنلعب مع بعض اي لعبه وبيكون الدور على شخص ما جوه اللعبه فبنقول ساكي دو جوي. ساكي دو جوي يعني الدور على مين في اللعبه. اوكي، والرد على هذا السؤال طبعا احنا بنقول أموا مثلا، يعني لو كان الدور عليا أنا فبقول أموا وهكذا. والتعبير اللي بعد كده هو tu en es où. tu en es où يعني إلى أي مستوى وصلت، إلى أي مدى وصلت، نجحت إلى أي مستوى. فمثلا لو كنت بتشتغل أي شيء وأنا بجي لك وبقول لك tu en es où. tu en es où أو بقولها لك باللهجة السريعة tu en es où، يعني وصلت لحد فين. فانت بتقول لي مثلا انك قربت تخلص، فبتقول لي je suis sur la fin، يعني انا في النهايه او قربت اخلص. التعبير اللي بعد كده هو ça me tarde. ça me tarde. ça me tarde يعني اشتاق الى. فمثلا اقول ça me tarde les vacances. ça me tarde les vacances يعني انا مفتقد الاجازه، الاجازه وحشتني. ça me tarde les vacances d'été او ça me tarde que Michel arrive، يعني وحشني ان ميشيل يوصل وهكذا. التعبير اللي بعده هو s'entendre bien avec quelqu'un او s'entendre mal avec quelqu'un، يعني علاقات جيده او سيئه مع شخص ما. فمثلا نقول je m'entends bien avec mon frère. je m'entends bien avec mon frère يعني انا عندي علاقات جيده مع اخويا. وممكن نقول يعني on s'amuse bien او on a de bonnes relations، يعني احنا عندنا علاقات جيده مع بعض، بنستمتع مع بعض. وبرضه زي ما بتقول s'entendre bien avec quelqu'un ممكن تقول s'entendre mal avec quelqu'un، يعني ممكن تقول je m'entends mal avec Raphaël. je m'entends mal avec Raphaël يعني انا علاقتي مش كويسه مع رافائيل. وبكده نكون انتهينا من الفيديو بتاع النهارده. اتمنى يكون عجبكم، واتمنى كمان تعملوا لايك وكومنت وشير للفيديو علشان يوصل لكل الناس اللي حابه انها تذاكر اللغه الفرنسيه من خلال الفيديوهات. شكرا واشوفكم في الفيديو القادم.